بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا إخواننا، مرحبا بكم في تسليم الفورماسيون إلكتروميكانيك سيستم أوتوماتيزي وعلى وجه التحديد لا بارتي ديال لامبليفيكاتور. دونك من بعد ما خدنا كما قلت لكم حنا في الموديل ديال السومي كونديكتور، من بعد ما خدنا البارتي الأولى ديال لي ديود وشفنا البارتي الثانية ديال رودريسمون. دابا غنشوفو لا بارتي الثالثة اللي هي ديال لامبليفيكاتور. ودابا غنديرو واحد المقدمة لامبليفيكاتور، غنحاولو نتعرفو عليه مزيان وغنشوفو لا باز ديالو. ابخي غنخدمو لي زيكزارسيس مزيان. دونك وجدت لكم بزاف ديال زيكزارسيس على لي زامبليفيكاتور لان كاين مجموعه ديال الطلبات عليه، ودابا وصل وقت الامتحانات. دونك وجدت لكم واحد الامتحانات اللي تمارين ديال الامتحانات ديال ليكزامان فان موديل. دونك غادي نشوفو عنوان الدرس هو لامبليفيكاتور. كاين ديفينيسيون، كاين برينسيپ دو فونكسيونمون، كاين بريزونطاسيون فيزيك، كاين لي تيب داليمونطاسيون، وغنشوفو لي تيب ديال لامبليفيكاتور. دونك بالنسبه للديفينيسيون، شنو هو لامبليفيكاتور؟ لامبليفيكاتور سي ان كومبوزون الكترونيك كي بيرمي لامبليفي لا طونسيون. دونك حنا كنعطيو واحد طونسيون في لونطري وهو في الطونسيون ديال السورسي هو كيلامبليفي. دونك كيدخمو بالعربيه. شنو لامبليفيكاتور بالعربيه؟ هو المدخم. شنو كيدخم لينا؟ كيدخم لنا واحد طونسيون. حنا كان باغ اكزومبل غادي نحاولو نشرحوه. الا كان عندي واحد السينيال دونطري بحال ماك باغ اكزومبل، عندنا هنا اي ماكس اللي هي 3 فولت، هذه اي او. السورتي اي اس غادي يكبر باغ اكزومبل غتولي 5 على حساب الكالكيل اللي بغيتي نتايا. هنايا موان 5. دونك في سي سي بلس في سي سي هي 5 فولت، وموان في سي سي هي موان 5 فولت. دونك هذا هو البرانسيپ دو فونكسيون ديالو. حنا كنعطيو واحد الطونسيون هو كيدخمو لينا. دونك هذا هو الديفينيسيون. الديفينيسيون واحد سي ان كومبوزون الكترونيك كي بيرمي لامبليفي دو طونسيون. بالنسبه للبرانسيپ دو فونكسيونمون، كيف ما قلت لكم حنا كنعطيو واحد طونسيون دونطري وهو كيدخمو لي في طونسيون السورتي على حساب داكشي اللي بغيت انا. باغ اكزومبل انا بغيت في السورتي واحد 10 فولت وعندي هنايا 2 فولت، غادي نشوف الكالكيل اللي غادي ندير باش نحصل ليه كيف ما غنشوف ليكزيرسيس. واحد القضيه اخرى كنبه ليها، ان اللي بغى يضخم الطونسيون راه ما يمكنش يعطينا واحد الطونسيون كبر من الطونسيون ديال اللي كنعطيو حنايا. في لاليمونطاسيون كاينه موان في سي سي و في سي سي. الا عطيتو انا باغ اكزومبل 16 فولت، ف طونسيون دونطري عطيتهم باغ اكزومبل 3 فولت، دونك ندخمو هذاك الشيء اللي بغيت انا في السورتي راه ما يمكنش يفوت لي 16 فولت. دونك كتبقى الماكسيمال ديالو هو 16. دونك عطيتو 3 يقدر يضخمو 4 5 6 7 8 حتى ل 16، مي 16 ما يقدرش يفوتها. واضح؟ طيب بالنسبه للبريزونطاسيون فيزيك، هو تيكون عباره عن سيركوي انتيغري، وهذا هو البروشاج ديالو. بالنسبه هنايا هاد الاغلبيه هو اللي كيكون كيخدموا به بزاف، اي ان 741 741. دونك هنا كيتسموا لي بات. عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8. كاين اللي كيقول لك مناش غادي نعرف انا باللي راه بادي من هنا ولا بادي من هنا. دونك دائما تكون واحد العلامه بحال هكا كنجيو اليسار ديالها، يا اما كتكون هنا ولا كتكون الوسط. الا كانت الوسط كنجيو اليسار ديالها كنبداو نحسبوا 1 2 3 4 5 6 7 8. هذا هو البروشاج. بالنسبه لي زونطري ديالو، هاد جوج و 3 الموان و بليس دائما الموان كتكون في الجوج. هاد بات جوج هادي دائما كتمشي للموان، هاد بات 3 كتمشي للبليس. بالنسبه لهاد بات 6 دائما كيكون هو الطونسيون سورتي هو اي اس. بالنسبه للربعه والثمانيه هي الموان في سي سي و بلس في سي سي. هي لاليمونطاسيون انا كناليمونطيه من الربعه والثمانيه. واضح؟ هذه هي موان في سي سي و بلس في سي سي. كنعطي لاليمونطاسيون من الربعه والثمانيه. بالنسبه للطونسيون دونطري على حساب الا كان انفيرسور ولا نون انفيرسور. الا كان انفيرسور راه منك تعطي طونسيون دونطري من جوج، كان نون انفيرسور تعطي طونسيون دونطري من ثلاثه، و اي اس راه هي 6. بالنسبه لي البريزونطاسيون فيزيك. بالنسبه لي تيب داليمونطاسيون، لي تيب داليمونطاسيون عندي 3 تيب ديال لاليمونطاسيون. كاين لاليمونطاسيون بوزيتيف، كاين نيجاتيف، وكاين سيميتريك. شكون بوزيتيف، شكون نيجاتيف، شكون سيميتريك. بوزيتيف هو ان في سي سي كتكون دائما موجبه. باغ اكزومبل بلس 5 فولت 8 فولت بلس 10 فولت. نيجاتيف العكس، باغ اكزومبل موان 5 فولت. الا كان عندي باغ اكزومبل انفيرسور دائما الطونسيون كيكون نيجاتيف، موان 8 فولت موان 10 فولت.
بالنسبه للسيمتريك يعني بوزيتيف ونيجاتيف واضحه. الطونسيون سورس يا اما كيكون بوزيتيف ويا اما كيكون نيجاتيف. الا كان انفيرسور نيجاتيف كان نو انفيرسور راه بوزيتيف. مي سيمتريك مفهوماش. سيمتريك كيكون عندي بوزيتيف ونيجاتيف en même temps. Par exemple, moins 5 volts plus 5 volts. Moins 8 volts plus 8 volts. كذلك. Donc هو كيعطيني دو طونسيون فاريبل يا اما بوزيتيف و نيجاتيف en même temps. Donc دابا غادي نشوفو لي تيب ديال لامبليفيكاتور. عندنا نو انفيرسور وعندنا انفيرسور وعندنا سويفور وعندنا ميلانجور وعندنا ديفيرونس. بالنسبه للميلانجور يا اما تقول لامبليفيكاتور ميلانجور ولا سوماتور لانه كيجمع ليا ما بين هاد لي طونسيون دونطري اي 1 اي 2 اي 3. بالنسبه لامبليفيكاتور دو ديفيرونس او بيان سوستراكتور هو كيدير ليا يعني الطرح ما بين لي طونسيون دونطري. دونك غادي نتعرفوا على كل مونتاج وغادي نخدموا ليكزيرسيس ديالهم كاملين وغادي نشرحوهم كاملين ان شاء الله. دابا اللي بغيت ننبه ليه بالنسبه للعلاقات ديال لي زامبليفيكاتور، في واحد العلاقات اللي هي مهمه بزاف اللي دائما غادي نبقاو نخدموا بها. بالنسبه لفي بلس و في موان دائما في بلس ديال لامبليفيكاتور ايكال في موان ايكال زيرو. طونسيون لو كورون اي بلس اي لو كورون اي موان I plus I moins كذلك I plus égal I moins égal 0. دائما الكورون اللي كيدخل ليا لي بات 2 و 3 يونيل كيساوي 0 والطونسيون في سي سي و في موان سون ايغو كذلك كيساوي 0. واضح العلاقات خاصها تكون مضبوطه لانها مهمه بزاف وغادي نشوفوا في ليكزيرسيس علاش هاد العلاقات مهمه وغادي نخدموا بهم بزاف. كاينه واحد المعلومه اخرى. Par exemple, il est quand V plus supérieur V moins implique Vs égale VCC. Il est quand V plus inférieur V moins implique Vs égale moins VCC. Il est quand V plus égale V moins attention sortie qui s'éoule plus le VCC. اللي هي 8 هذيك الطونسيون اللي غادي ناليمونطيه في البا 8 ولا تقريبا غتخرج في سي سي. وإلا كان لاكس راه لاكس. واضح. ولكن قبل ما نخدمو ليكزيرسيس اون دومونطريو لي لوغان ديال كل لي تيب ديال لامبليفيكاتور ضروري خاصنا نشوفو لي باز باش ما اي اكزيرسيس خدمناه الا هو نكونو فاهمين ما نبقاوش نعاودو نشرحو البدائيات ديال الكتريسيتي وديال الالكترونيك. دونك شنو هما هاد لي باز باش غادي نخدمو ليكزيرسيس؟ خاصنا الوادون وخاصنا التيوريم دو مينمان وخاصنا الوادون مايل وخاصنا ديفيزور دو طونسيون. دونك هاد الحوايج هادي خاصنا نكونو ضابطينهم مزيان. الا ضبطنا هادو اكون اكيد وكون متاكد بان ما غادي تصيب حتى شي مشكل في اي اكزيرسيس كيما بغا يكون. غادي نخدموا ليكزيرسيس صعاب بزاف والا كان حتى حنا غادي نضبطوا هادو في هاد الفيديو هادو. هادوك ليكزيرسيس اللي كتشوفهم نتوما صعاب في ليكزامان في هاد الموديل ولا الامتحانات غادي فوا تشوفهم غادي يوليو ساهلين وغتولي تقدر التمرين غادي غير تشوفو تخرجوا في دماغك قبل ما تخرجوا في الورقه. ودابا غادي نبداو هاد لي باز اللي هما غادي يبان لك دابا راه ساهلين وغتحقرهم ولكن راهم باش كيخرجوا ليكزيرسيس. بالنسبه للوادون انا واحد ريزيستونس ار عندي هنايا بوين ا وعندي هنايا بوين بي. واضح. تري بيان. طونسيون في ا اي طونسيون في بي. باغ اكزومبل انا عارف طونسيون في ا كتساوي لي واحد الفالور عارف باغ اكزومبل كتساوي ليا 2 فولت مي طونسيون في بي انا ما عارفهاش. واضح. دونك الا كان الكورون جيني من البوين ا طونسيون غادي يكون بحال هكا. طونسيون ديال طونسيون ديال ريزيستونس يعني في ار او بيان في ا بي. واضح. تري بيان. دونك انا قلت لكم في ار تا هو عارفو في ار باغ اكزومبل كيساوي 5 فولت وعندي الطونسيون في البوين ا كيساوي 2 فولت مي الطونسيون في البوين بي ما عارفوش. بغيت نعرفو هادي راها مهمه بزاف باش غادي نخرجو ليكزيرسيس ديال لي زامبليفيكاتور. عقلوا عليها. ملي لقيتو عاقلين كيف ما قلنا في السانكيام ولا في السيزيام ولا بالنسبه لي سيونس فيزيك كنديرو ما يسمى بفرق الجهد. يعني في ا بي ايكال في ا موان في بي. واضح. يعني الطونسيون ديال ريزيستونس كيساوي طونسيون او بوين ا موان طونسيون او بوين بي. هادي عقلوا ليها مزيان. الوادون U تيغال ار اي طونسيون ايكال لا ريزيستونس فوا لو كورون. هاد العلاقه هادي راها ساهله وما كاينش اللي ما عارفهاش.
مي هاد فرق الجهد هادي عقلوا ليها غادي نخدموا بها بزاف. دونك الوادوم ديس. بالنسبه للتيوريم دومينمان غادي نشرحوا التيوريم دومينمان تا هو. باغ اكزومبل عندي واحد البوان ا، عندي ريزيستونس R1، عندي ريزيستونس R2، عندي ريزيستونس R3. دونك عندي E3 U1 U2. تري بيان. دونك عندي طونسيون، عندي جينيراتور U1 وعندي جينيراتور E3 وجينيراتور I2 وعندي 3 ريزيستونس R1 R2 R3. إلا قال لي أعطيني لا طونسيون في البوان أ، هاد البوان أ هادي شحال الطونسيون ديالها، كنخرجها بالتيوريم دومينمان. غندير U1 تيغال كوا؟ تيغال U1 sur R1 plus I2 sur R2، يعني الطونسيون على ريزيستونس بلس E3 sur R3. كلشي واحد على R1 بلس 1 على R2 بلس 1 sur R3. واضح؟ دونك هذا هو لا طونسيون او بوان ا، كنخرجو بالتيوريم دومينمان. عقلوا عليها مزيان. دابا غندوزو الكيسيون 3 لوا المايل. كيفاش غندير لوا المايل ولا بالعربيه قانون اضافيه التوترات؟ هذا ديجا قلنا في الليسي، غير مجرد تذكير. باغ اكزومبل عندي واحد الجينيراتور دو طونسيون سيري افيك دو ريزيستونس R1 et R2. Donc voilà la tension du générateur E, tension IR1 et la tension IR2. Donc courant qui خرج من البليس، courant هابط، tension غادي يكون الانفيرس ديالو باسو تاع ريسيبتور. واضح؟ بالنسبة لقانون إضافية التوترات كنبدا E هاد الطونسيون نقيسو في الانفيرس غندير ليه موان IR1، هذا تا هو الانفيرس ديال O غندير ليه موان IR2 إيكال زيرو. واضح؟ وكنخرج الطونسيون اللي كنقلب عليه. باغ اكزومبل كنت نقلب انا على IR1، راه IR1 تيغال او موان IR2. دونك هادشي ساهل ولكن غير كنذكر به. دابا غنشوفو ديفيزور دو طونسيون. ديفيزور دو طونسيون امتى كنديرو ديفيزور طونسيون؟ الا كان عندي دو ريزيستونس اون سيري. هادشي راه شرحته بالتفصيل ممل في الموديل ديال كورون كونتيني، ولكن كنحاول نذكر به حقاش هادشي نخدمو به بزاف. المهم بالنسبه للديفيزور طونسيون باغ اكزومبل كنستعملو الا كان عندي ريزيستونس اون سيري. الا مكانش عندي ريزيستونس اون سيري ما كنستعملوش. في هاد الحاله عندي اون سيري كنقلب هنا باغ اكزومبل طونسيون اي ار 2. اي ار 2 ايكال كوا؟ ايكال طونسيون او فوالا ريزيستونس ار 2 سيغ لا سوم ار 2 بلس ار 1. هذا هو ديفيزور دو طونسيون. دونك غادي نخدمو بالوادوم. عقلوا عليها فرق الجهد، تيوريم دومينمان عقلوا عليه، لوا مايل، قانون إضافية التوترات، ثم ديفيزور دو طونسيون. دونك كيف ما شفنا دابا لا باز اللي غادي نخدمو في ليكزيرسيس هو هذا كامل. حاولوا تنقلوا في شي ورقه وعقلوا عليه مزيان. وبالنسبه لي غولاسيون تري امبورطون دو ليزامبليفيكاتور هو في بلس ايكال في موان ايكال زيرو، وكذلك الكورون اي بلس ايكال اي موان ايكال زيرو. وبالنسبه الا كان طونسيون في بلس سيبيريور في موان راه غادي يكون في اس ايكال plus VCC، ou il y a qu'un V plus inférieur V moins implique VS égale moins VCC. Donc هذا كان واحد الفيديو تمهيدي على ليكزيرسيس ديال لي زامبليفيكاسيون اللي غادي نبداو فيهم. دونك بالنسبه للفيديو الجاي غادي نبداو بالمونتاج انفيرسور، غادي نشوفوا لوغان ديالو وغادي نشوفوا ليكزيرسيس ديالو غنضبطوه مزيان. كذلك غادي نمروا الانفيرسور حتى هو غادي نشوفوا لوغان. اي مونتاج غادي نخدموا لوغان ديالو وغادي نخدموا ليكزيرسيس نديمونطريو لوغان اللي هو اهم علاقه ديال كل مونتاج، وعاد غادي نشوفوا ليكزيرسيس كذلك سويبر كذلك ميلونجور كذلك ديفرونسيال. دونك الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نبداو ب نون انفيرسور. دونك لكي لا اطيل عليكم نتوقف عند هذا الحل لكم فيما بعد، ولذلك الحين استودعكم الله الذي لا اله الا هو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.